علمني اغاني. شنو اول تمرين علمك اياه؟ 3 5 نصيحة. السلم الموسيقي. السلم الموسيقي. مو اللي هو دو ري دو ري مي مي مي، مو هو هذا؟ لا، دو ري مي فا صول لا سي. زين، تقدر هسه تقدر تعزف لنا يا حمودي هسه؟ نعم. يلا مشاهدينا، راح حمودي اليوم يشوفنا اول تمرين يتعلمه. اي الله، تعيش حمودي، تعيش، تسلم الانامل الجميلة. هاي ايش عزفت لنا حمودي؟ صغيرة كنت صغيرة.